راكم سمعتوا. كاين عندنا شوربة فريك، كاين les os d'araignée، كاين les frites، كاين الروز، كاين la purée، كاين اللوبيا، كاين شريحة اللحم، كاين الدجاج. لوبيا خويا، لوبيا وطاسمه ومن بعد وبلاشه. واحد لوبيا بلاش. السلام عليكم. واش راك فهمي؟ شفيتي عليا؟ في الصباح جينا انا وياك في car واحدة. ايه تفكرت خلاص. يعطيك الصحة، واش راك بخير؟ واش اللوبيا اللي راك تضرب فيها مليحة ولا؟ انا راني نعمر فيك كل شيء برك. وال dossier هذاك ما قضيت صوالح ان شاء الله اليوم؟ ال dossier الكوارة قالوا لي ارجع غدوه. انا على بالي لو كان نروح اليوم غدوه يقولوا لي ولي بعد غدوه. كرهت حياتي، راحت l'avenir، راحت عام كامل وانا رايح جاي. نقول لك حاجة، ما تقلقش روحك، من عليا ما تسمع بهم. دواهم راني جبته معايا او هنا. هذيك البيروقراطية نبلوكيها، نحبسها. صحتك. صحيت، سلامه. رايح ولا؟ ايه روح. ابقى على خير. مخلق مسكين، عارف هبلوه في ال dossier هذا. صحيت، مليحة اللوبيا هذه. وانتم اللوبيا اللي ديرها خيره راسك يحبس، وتولي عاد بوزلوف تضربها تحبس. ما خاصك والو. السلام عليكم. ايه سلام، انا هضر مع مدام. الله. ايه هيا داك صح، هيا العشوة. هيا صباح الخير يا الراجل الزين. صباح الخير. كنت مليح؟ الحمد لله، الحمد والله؟ لله والله. حنا ربحنا يا الحاجة، انا فرحان. صح. والله غير ربحنا يا صح. سيدي. صح. نقول لك اعطيني ماذا بك الكارت ندير بها نبكر نقضي شغالاتي انا. ما فيش غيرها. نروح، خيرات تستنى فيا، نقضي صالحه اليوم ان شاء الله ونروح. تروح اليوم؟ كي نجي الخطرة الجاية نجي ان شاء الله عندك. بصح ما تجيش وحدك. نجي مع الدراري والولاد ان شاء الله. ادعي لي برك نفري شغلي ان شاء الله. هاك الحاج. هاك يا ولدي. بربح عليك. ابقى على خير. سلامه. الصحة. سلامه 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 سي الاخضر. صدري الحاج خاصاتك حاجة واحدة صح، معليش نديروا ثلاثة. خير. صباح الخير. قول لي هنا البيرو تاع البيروقراطية؟ نعم. ايوا ما انا جيت انا باه نشارك في المسابقة. إيه. خويا هنا يشاركوا في ديك المسابقة تاع البيروقراطية. ايه البيرو تاع البيروقراطية هنايا، ايه هنايا، بصح ما تطبعيش، احترمي نفسك، راني نهضر مع الراجل. ها صح، ومالك تاكل في روحك صباح ربي؟ ايوا كل فروع انت ضربتي قلب كليتي لي كتفي يا سيدي. بالعقل سيدي، رانا كل جايين. نقدر نطلع انا خويا؟ نطلع لفوق. نعم نطلع نحط ال dossier تاعي ونروح، راني معول تمتم ان شاء الله نربح ونروح. سهلة، اللي يجي يطلع، وانا هنا واش راني ندير؟ راني نسقسي فيك. هي تسقسي فيا، لازم تعرف حتى نقول لك انا. لا تعمر كوارط وعطينا كابه نشوفوها من قبل. واش من كاب؟ كابتك؟ لا تقلب خويا، كابتي فيها حوايجي واعطيني الامر نروح نطلع خلاص. كابه ما عندك ما دير بها. فتشها يا خويا، القانون يقول هكذا. لا القانون يقلب لي حوايجي. كابتي ما تقلبها ما تمسها ما والو، كابتي ما فيها حتى حاجة. كش ما لا حوايجي اللي كاين ما كاين والو فيها. انت تقول ما فيها والو، وانا بصح ما على باليش، بالك فيها mitraillette، بالك فيها بومبا. لا خويا انا تاع بومبات و mitraillettes، جاي نحارب انا، جاي البيروقراطية، عندي افكار نحطها ونروح. قلت لك كابتي راك شاك فيها، قلت لك فيها قش يا سيدي. شوف ما تكسرش راسك معايا انا بزاف، ما تخشنوش. راني نقول لك اعطيني كابا نفتشها، هذه خدمتي. انا الكابا ما تمسهاش. ياك تحوس عليا يا مالا. عبد القادر. اش ما كاين والو، دوك نجوا la police، دوك نجوا la police. la police دخلنا فيا، جيب la police ولا جيب واش تحب، انا كابتي ما تشوفهاش ما تشوفهاش. الحاج الحاج اسمعني، مالك نهضر معاك. قول له ما يشوفش كابتي. يا ودي الا جاب la police رانا قعدنا خويا. شوف الا جاب la police غادي يديروا l'enquête ونقعدوا كاع النهار وما نطلعوش البيرو تاع البيروقراطية. راك جاي من بعيد وانا ثاني راني جاية من بعيد. معليش حتى يدير خدمته ويخلينا نطلعوا. قلت له ما فيها والو الكابا سيدي. معليش ما فيها والو، خليه يضرب قلة وحنا نطلعوا. عندك معليش. الحق، ناخذوا صلاحنا ونروح. نديها له الكابا، انا مانيش حاضر معاه خلاص، ندي له الكابا. انا مديها له؟ مانيش حاضر معاه، الله يعيشك تحبين نفروح. ها. جواب. ينفع فيا. قندوره. يا قول له لا، راه يجبد لي في حوايجي ويكشف فيا، علاه يكشف لي في قصتي؟ انا راك تجبد له في حوايجه وتكشف فيه. القانون يقول هكذا، خدمتي. قال لك هذا هو القانون. القانون نقول له تكشف حوايج الناس، قانون تكشفني انا ولا؟ هي القانون يكشف من حوايج الناس؟ انا نخدم في خدمتي. عطي له هذه الورقة، قول له يكتب اسم باباه، اسم يباه، l'adresse، وقول له علاه جا. ها قال لك الورقة دي فيها اسمك واسم باباك و l'adresse ومين راك جاي وشارك باغي. ويعطيك carte d'identité. ندير له ال carte d'identité وقول له يعطيني ستيلو. ها قال لك ثاني ستيلو. يخدع البيروقراطية ما جاب ستيلو. قول له من بعد نوري لك انا، قول له كي نكملوا نربح في ال concours نوري لك وش هي. هاك ردي له. قال لك كي نربح في ال concours نحضروا. ها شوف هذه الورقة هذه يقولوا يديها معاه ويطلع الفوق يلقى واحد تماتيكا ويوري له وين البيرو 14. ها قال لك هذه يطلع بها تلقى واحد الفوق بيرو 14. قول له يعطيني ال cabas تاعي ونروح ما نزيدش نشوفه خلاص. عطية كابته. ال cabas تبقى معايا هذا حتى يهبط. شفتي؟ دوك رايحين نعاودوا الحكاية هذه. لا لا ما عندش الحاج، ما تقلقش، ما عندش، خليها عندها امانه. اطلع قدي صوالحك وروح تديها. هذه اللي جينا على جالها، هذه هي. شوف يقول له نهار اللي نكملوا البيروقراطية نقول لها له هذيك حتى من بعد نرجعوا. بيناتنا. نقول له قال لك بالك نتلاقى معاك برا. انت كيما هو. غير كيف كيف. Le nom، le prénom، l'adresse، وقولي لي سبب الزيارة. صاحب يا خويا الله يكثر من لسانك. نزف في راسي. عمي سعيد. اهلا بنتي، كاش ريحه تاع الحفافه؟ كاين غير ماكياج نصاب. ما تنساش تجيبي لي الماركة تاعي déodorant. خويا الله يعيشك، numéro 14 هذا وراه قطعت رقبتي. والسلام يا سيدي، السلام هذه تحت لك مسكانيات ولا؟ يا خويا اسمح لي، الله غالب. السلام عليكم خويا، الله غالب. على بالك الدروج قتلوني، انا تاع باديه، انسان مولف بلوطه ولا طيل، حتى انا الدروج تودرت. اطلع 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 اطلع، يعني حال فيكم انتم ناس العاصمة بعيد الشر، كيفاش راكم قادرين وعايشين ويحسن عونكم اخويا. شفت الهضرة وين راهي؟ هاي الهضرة اللي كنت نحوس عليها انا. حاسديننا يحسبونا مهنيين، انا غير اطلع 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 اطلع. مصيبة. والبيرو 14 مش داير بها. تتعجل المسابقة اللي داروها في الاذاعة تاع القضاء على البيروقراطية، وانا عندي حاجة تقضيع البيروقراطية راهي هنا تحت. لقيت واحد يشبه لك بلا مرة، قال لي يطلع الفوق تلقى واحد الانسان يعطيك رقم 14 يوريه لك وين جاي، ادخل للبيرو حط كواغطك شارك في المسابقة. انا لقيتك. هات لي ال carte d'identité. عطيتها له ليه؟ خليتها له ليه، هو عطاني واحد الورقة قال لي هذه تطلع بها، هاي اللي عطاها الكارطه راهي عنده، وال cabas خليتها عنده ثاني. هذه الورقة هذه باش توصل عندي. ايوه. هاي هنا. إيه. لازم لك ورقة واحدة اخرى تعمرها ثاني. بس هي باش تروح البيرو ذاك رايح 14. هاي دير اسمك، دير وين زدت، دير وين تسكن. انا ما عندي ما نعمر، عييت راني معمر déjà داخل راسي، راني معمر وعمرت قبيل خلاص، راني فرغت اخويا، الدروج قتلوني، راني نرجف. الله يعيشك، شوف هذيك الورقة دبر راسكم، راني عييت سيدي نعمر في الورقة. لا خلاص خلاص، غادي حالك بركة سيدي انا. سيدي اخويا كي غبت لي بركة. الله يعيشك وجه خير انت ثاني. يا والله تنسف عام. هاك هاك. هاك راهي عندي هنا. قلت لك راني جاي لل concours وموجد روحي في كلش، كلش راني حاط، لورق، كاشيات، ستيلوات، كلش. اضرب اضرب، ادعي لي ان شاء الله نربح، ولا ربحت نهنيك من البيروقراطيه، نقضي عليها، نقضي على البيروات، على الخزاين وعلى البيروات وعلى البلانطوات. المنظومات واش داروا لك؟ المنظومات لا جاوك على العوره ولا واش؟ اللي تجي على البلانطوات ولا كيفاه؟ معليش معليش. هاك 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 خمسه. هي الواحد. جاي. تروح معاك couloir. ايه. شوف كي تلحق à gauche. ايه، ندخل. ما تدخلش تلقى حيط. حيط. وقف معاه وخزر à droite. تلقى باب. افتح الباب. هاني فتحت. ومن بعد تروح directement ال couloir، روح معاه روح معاه روح معاه، كي تلحق à droite. ندخل ثاني. ما تدخلش تلقى حيط تما. حيط ثاني. ايه، اعطي له ظهرك وخزر خزر من ديالي من هي في la gauche تلقى الباب، تفتح الباب. تلقى اربع درجات. مازال درجات ثاني من الدرجات هذوك. هذوك انا اللي خدمتهم، ولا حاب تروح البيرو 14 روح من تما، ما كاش طريق واحد. ما تعيط، روح. هبط اربع درجات. روح. يقابلوك خمس درجات. ثاني درجات. صوتيهم هيا ولا جالك انت نقول لهم عودوا نحونا درجات نخدموا برا دوك في الحوش. الله يا ربي، روح. اطلعهم. هاني. روح directement يقابلك الباب، هذاك هو بيرو 14. على خير خويا وسمح. الله يسهل. نحي البلونطوات، نحي البلونطوات، هذه جيتي لينا احنا. خويا انا ما طلبوناش l'ascenseur علاه؟ نطلقوها حاكمينها احنا ولا l'ascenseur مخسره تو. واش طلعتي انت؟ ست درجات ولا ثمانيه ولا 12؟ واش طلعتي؟ واش تحوسي؟ بيرو 14 هنا. بيرو 14 تاع المسابقه. حم والديك قربه لي، ما طلعنيش للدرج، عندي كوليسترول. عندك كوليسترول ولا عندك البترول؟ انا ما رحتش فيك. ها هذه بالقاعده عطاها لك تحت هذه. عندك كوليسترول ولا عندك البترول؟ انا ما رحتش فيك. ها هذه بالقاعده عطاها لك تحت هذه. ها الورقه. شوفي، هذه باش توصلي عندي لهنا، وباش تروحي من عندي تروحي ليه لازم تعمري ورقه عندي. بصح مادام عندك كوليسترول وعندك الشحم في الدم راح نقول لك غير سينيها وانا نعمرها. هيا مزيان. هاكي جيتو ستة. اه انا هو. كاين قدامك، راح تصوتي. روحي روحي. شوفي، تروحي مع ال couloir تلقاي عندي هاد اليمنى باب، ما تروحيش على اليسرى كاين حيط، تدخلي الباب تاع الجهه اليمنى، تروحي لل couloir، تمشي couloir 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 couloir، ومن بعد تلحقي تلقاي باب ماشي على الجهه اليسرى، الخطره الجهه اليسرى لا لا، تروحي على الجهه اليمنى، تحبطي تلقاي اربع درجات تحبطيهم، ومن بعد يقابلوك خمس درجات تطلعيهم، تلقاي couloir ثم بعد تدخلي تلقاي الناس يديروا في la chaîne. حبوب خويا، ما عندك ال schéma؟ انا ماشي ingénieur، فهمتي؟ انا planton. روح. ربي يجيب الخير. Schéma. في بالي. اسمحي لي بنتي، برك تغسل بيرو 14 ما شفتيش؟ شوفي كي تكسلي كل واحد فينا كاوي يتشوج بيه يا تمايلي هكذا، ما ضربك في حي حيوان خي تربيه يا خي، لا صباح الخير لابس الخير. انا جيت على جال هذه انايا، كي نقبلوا ال dossier افكار توعي ينحيوك انت باش ما تدوريش في الكولوارات كيما هكا. شكون؟ انا. شكون؟ انا. Ça va، لاباس؟ خير الله يعيشك، يسال عليك خير، الدوار كلهم يسالوا عليك. الحمد لله. الله يحمد عليك. على بالي تعرفوك. تعرفوني كيف والله تروحني اللي طلعتهم طلعتهم في حياتي. دقيقة، ما تكونيش. انت واش جابك؟ انت قلت لي ندخل، طبطب، قلت لك ندخل. انا قلت لك دخل. هذاك كنت داخل، قلت لي شكون؟ قلت لك انا، وبعثني سيدي هنا، جبت الباب تاعي انا تاع نشارك في المسابقه، نحوس على بيرو 14. ال planton هو اللي بعثك لعندي، هو اللي قال لك. ها هي ال planton قال لي روح بيرو 14، هبطت الدور لقيت. محمد، دوك شويه كنعاود لك. هيا صح. عمي سعد، وهذا شكون قالك بعثهولي؟ اخ واش ذاك عندها انت؟ انت اللي قلت لي روح. لا لا. انا كنت نروح عندها، انا كنت نروح 14 ماشي 4. ايوا انا هبطت الدروج لقيت الباب، دخلت لقيت هاي. سبحان الله يا اخي، قلت لك خ خ سامحينا. تهضر معايا؟ لا هضر معايا. قلت لك هبط 4 درجات، يجوا في عينيك 5 درجات واحد اخرين، اطلعهم. انا هبطت لقيت باب، دخلت لقيتها تهضر في التليفون، قعدت حتى نكملت لها ال numéro، قالت لي تبعني، جات لي هنا. هي ماشي بيرو هذاك اللي بعثتك ليه هذا، عاود روح شوف بيرو واحد اخر. ماهيش لاباس بها الطفلة هذه، على بالك انا احنا الناس البادية نهضروا بالرزن، هذه راهي تاكل في عيش حامي، تعرف كنت تبعثها لي الدوار لهي، تعرف كي نردها لك عصير السبته، عدكم انا غير. ايه تنحي البلونطوات ورد الناس حساب، روح اخويا. نهبط ونطلع. 5 درجات. 5. 5 درجات. شتي بيروات ما فيهمش. مساء الخير اختي. oui. نحوس على بيرو 14، نحوس نحوس ما لقيتوش. ما عندناش numéro 14، وهذا ما عندوش numéro 14، روح direct. روح direct، والله ما لقيت والو، كاين تحت كيف؟ روح ثم numéro 14. هذا ما هوش. هذا ما عندوش numéro. ما عندوش ال numéro، اسمحي لي، ما عندوش ال numéro، روح ما عندوش ال numéro ريو. 12. 13. يا سيدي فتحنا. أوه. 12، 13، 16، 4، ونهبط ونطلع. ادخل آه. يا كي نسيت اخويا، هذا هو مكتب 14. ادخل. الحمد لله يا سيدي، تعرف ما تبهدلت، مستني الماشينات هذو، الله يبارك، ها فيهم حكمة. كل وقت وقته، بكري ضرك مش كيف كيف. يا ودي احنا في الدوار راهي الماشينات وما نستنى يلعبوا. أنا مستني، اسمح لي يعني إذا راني هادي خليني نكمل الخدمة ذاك نهضر معك سيدي أو تفضل. نسمع لواحد المشاكل. يعني لو كان يعني تشوف ربي وراني جاي من بعيد انايا وعييت من الدروج هذو، دنك الوجه، ربي يشوف لي برك وقتي وخليني نرجع. راني جيت على هذيك المسابقة اللي سمعتها في الراديو وقالوا لي انت هو اللي مستكلف هذه. يا خليني نكمل الخدمة بعث. ياك راك تشوف فيا نخدم، خليني. لا، بعث لك خويا كي تكمل، قلت انا كي تكمل دور ليا. بسم الله، هذه يقلقوها من الصباح، من الصباح يقلقوا الواحد وتجي ذاك السلام. ودي ربي يعيشك اللي كنت مثل ربي، راني عييت والله غير راهي الدوخه حاكمه. هاني رحت فيها. زي الخير. هاني خسرت. واش تخسر؟ ما عندك ليه تخسر. هذه الورقة اللي عطاها لي ال planton، قال لي يعطيها لك ما نعرف دير بها، وهذا ال dossier ما نعرف واش دير به باه توجه. هاك روح لل planton الفوق يطلعك. نزيد ثاني نلقى planton؟ اه. نطلع ليه ثاني؟ اه، روح اطلع الفوق يرحم والديك. اسمح لي خويا. ماشي، اه روح الفوق قلت لك. هاني رايح سيدي، راني رايح، على خير، ربي يعاونك ان شاء الله. سلامة. شاء الله تربح. ربح بيد ربي. يبقى على خير. سلامة. اهلا الحاج. باين. 14. ادخل. 14 عليكم. مساء الخير خويا. مساء الخير. بعثني تاع لتحت تاع مكتب 14، قال لي طلعت تلقى السيد. راني لقيتك. انا هو. سبحان الله، ماكش تالي تحت. ماشي انا. واللي كان تحت تحت. لا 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 لا، نخدم هنا الفوق. سبحان الله، يشبه لك وانت وحطيت خبرك. يخرج من الشبه 40، ماشي انا. بعثني بتاع تحت قال لي روح لعندك باش انت تقول لي وش. ما كاش مشكل. ها. كاش هذاك الدوسيات؟ كاش هذوك ورقة ورا خذ. هايك نعطيك الورقة هذه، اسمك، اسم باباك، اسم يماك، العنوان وسبب الزيارة. راني معمر واحد الكيلو تاع كواغط كيما هذوك، من نروح يقولوا لي عمر عمر في تحت والفوق. عمر عمر. لا يا ربي يا سيدي، ما قلت لي من الاول راني عمرت شكاره او بزاف عليا انا. وين نعقب نعمر، وين نعقب نعمر. هيا مالا خويا، هاني كملت، هاني عمرت ورقتك هاي. شوف. شوف ترى. هذا هو. روح ال bureau منها، bureau trois، تفرح bureau trois تلقى. ما كانش دروج خويا. ما كاش ما كاش. هاني عطشان ما عندكش ميه باش ما طريق نكمل طريق اللي هي. ما كاش الماء. هيا مالا بقى على خير خويا. السلام عليكم. السلام. شراك؟ لاباس الحمد لله. بي. صحيت خويا. جيت على المسابقة. على المسابقة. الله يبارك فيك. عطيني الوثائق. بسم الله. ما عندك. اسمح لي، تفضل. بعثوني لعندك. بغيت نسقسيك برك. لاحظت حاجة عندك في المكتب تاعك يا أستاذ، ما عندكش الحاجة هذيك تاع تقصد على الكمبيوتر. الكمبيوتر إيه. خاطيني هذاك، أنا عندي الريشة هذه تاع الجدود. الله يبارك، الله يبارك. خاطيني هذوك الأمورات. أنا ثاني عندي وحدة كيما هذه، أنا بالك نكتب بالصمغ، أنا نكتب كيفي، même هذو الأفكار سجلتهم هكذاك. احنا نحرقوا الصوف ونديروا لها الماء وتولي الصمغ ونكتبوا بها. الله هذاك يقولوا المداد. المداد يعطيك الصحة. كنا بكري في الجامعة نكتبوا عليه في اللوح، بعد نمحيوها بالسمسار. أنا واحد ربي زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، عندك 13 فكرة. الله يبارك فيك. فهمنا طرات في هذه الأولى. هذيك الفكرة أنا واش نقول فيها؟ هذيك الفكرة فيما بال الناس اللي مثلا يروحوا يخرجوا ورقة من ولاية لولاية. مثلا أنت عندك واحد من الأهل تاعك توفى في الصحراء، وأنت تسكن في العاصمة، تروح من العاصمة حتى الصحراء باه تجيب شهادة الوفاة. أنا نظن هذه بزاف، ماهيش غير بيروقراطية، هذه خسارة تروح علاه مات تجيب منين؟ والله عارفين باللي مات الله يرحمه. نقمة ثاني كيف كيف، يعني الوثائق يجيبوا من ولاية لولاية، شفت باللي ماهيش. باش نوافقك في هذه يا حبيبي. علاش؟ لأن سمعت تخلقنا أزمة transport. سمعت نعم، إيه. واحد اللي يجي من البويرة للجزائر باش يدي كارت، فهمت؟ لازم يحكم ال transport، ها؟ غادي يوقع فيها ال chômage. لا ما يوافقكش. اسمح لي، لا عاد هكذا اخويا، انا ما عنده ما دخلني في المواصلات ولا باه نجمل. انا ما شوف اخرى، شوف اخرى، شوف اخرى، شوف عاد اخرى تلقى. وهذه تاع بلونطو. هذيك تاع البلانطوات كتبتها زدتها غير قبيل. أيوة. يعني انا نشوف ايوه الفكرة تاعي، أيوة. شوف باه تطلع من بلاصة لبلاصه كاين 1000 بلانطوات، مين تروح تلقى بلانطو. قلت بزاف، لا درجه من درجه بلانطوات. اليوم هنا عييت هنا. هذه عندك الحق وما عندكش الحق. شوف، هذا كل حال فكرة مليحة. خويا. نعم. رسلوني تحت، خوك اللي رسلني. ما عنديش خويا، انا وحدي هنا. سبحان الله، فولا وين قسمت، والله لا خوك تقول خوك، سبحان الله. بالك بالك. بعثوني من البيرو 14. بيرو 14؟ واه. راكم كاع اليوم هنا. واه. اسم باباك، اسم يماك، اسمك، l'adresse وجا هنا جيتي. ايوا، على ما قلتوا لنا شرط على هذا تمكير هذا، ها كون غير وحده وعمرناها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. منا ياك؟ منا منا. اشفع عليك، اشفع عليك، اشفع عليك خويا، ما نبغيك الشر ان شاء الله. وهذه يا سيدنا العاد. هذيك مليحة مخيرة، هذيك راني نقول لك يعني المخيره، الانسان يعود ورقة واحدة فيها كلشي. تفضل، يعني فهمني مليح، انا داير هنا زوج كذا. راك شفت، عجبتك؟ مليحة مليحه، لاباس. بارك الله فيك. زيد شوف اللي تحتها وشوف اللي من تحتها، راهم كل مليح على كل حال. سيدنا. عجبوك؟ كاين وكاين. شوف يا اخي، احنا كاين لجنة. ايه. فهمت كيفاش؟ ها هي اللي تقيم. الله يبارك. شوف شكون الفكرة المليحه والفكرة ماشي مليحة، والفكرة تدي اول جائزة. هذه هي سيدي. لان سمعت يا اخي العزيز، باش نخلصوك اسم الفكرة تاعك، فهمت، تكون كما نقولوا هنايا كاع اللجنة توافق عليها. ما فهمتش، فيها خلاص. فيها صور نعميه. فيها صور تاع الافكار. انا ما كنتش عارف، انا كنت نقدم افكار تاوعي برك. دوكا كي عادت فيها صور داي ولات حكاية اخرى، يعني الا ربحت تزيدوا تسلكوني. شوف، كاين فكرة من فكرة، كاين فكرة يقدروا يقيموها مثلا مليون دينار، فكرة 5 ملايين، والله. وكاين حتى 10 ملايين. الله يبارك. مثلا هنا نشوف عندك واحد 13 فكرة، إيه، يقيموك على 10 فكاين، هاي عندك 100 مليون. الله اكبر. إيه. علاش ما قالوهالكش؟ ما على باليش والله، انت الاول اللي قلت لي وجه خير يا سيدي. تبارك الله فيك يا سيدي. ولكن انايا كاين لجنة يا أخي. انا اللي ربحت والله نسلك لك غدا. انا سياستنا واضحة. من هنا ان شاء الله ربي ان شاء الله. بارك الله فيك، راك نورتني يا خويا. قول لي درك وين نروح؟ شوف يا اخي، درك تروح عند ال comptable الفوق. سمعت، هو زيد يفهمك مليح مليح. نطلع فوق. أنا عمي. نطلع. تروح direct. كي عاد فيها صور ده نطلع وين تحب. تروح عنده direct. هات هات. هو زيد يفهمك مليح. والله العظيم يعني تحب حاجة من عندي. والله غير كي راك بدا الكمبيوتر خير. هذاك القلم صح فيه صور. في البركة. بارك الله فيك يا بنت. يا واحد ساوي خير. ادعي لي برك ان شاء الله نربح، نفصل عليهم هذه الديمقراطية. ان شاء الله. على خير وجه خير. إذا ما كاين لجنة على كل حال. صحيت، على خير. يا مان الله. فوق ها؟ ايه على خير. السلام عليكم. ما يطبطبوش في بلادكم. هو طبطبت كان فيه ال éponge ما سمعتنيش برك. والله غير طبطبت. عندك بيرو الله يبارك منفوخ. comptable هنايا. انا خويا هذه الورقة بعثوه باش تكاشي هذه كي نجي رايح، وهذا الملف تاع المسابقة. على بالي بالملف هذا. عندك افكار هايلة. هو كاين ايه وش راهم عندي افكار. شوف تلقى بزاف لتحت. راني نشوف. لا كاين افكار نقدر نقيمهم لك مليون، 2 ملايين، 3 ملايين، حتى 10 ملايين. هذه اللي قال لي عليها تاع لتحت، قال لي كاين حتى افكار ب 10 ملايين. مليون، 100 مليون، 165 مليون. دك salaire تاع واحد 5 ولا 6 سنين. 100 مليون. 100 مليون احنا نقول لك في حاجة في الدوار، 100 مليون في الدوار تقدر تقعد 100 سنة ما تلمهاش، كل عام تقدر تفضل مليون، راه مليون ولا هكذا. هذه مسابقة، كاين لجنة، واللجنة هي اللي تزيد تقيم، ممكن تزيد لك ممكن تنقص لك. ان شاء الله يقول لك اكثر. انايا اللجنة تقول لي خلص نخلص. هاي sonnette. واش اللي sonnette؟ نروح ناكل. كاشي هالي ومن بعد ولي. ولي العشيه. الوقت نروح ناكل، قلت لك sonnette. الله يعيشك، مالا خلي عندك الملف، انا نروح ناكل نعاودوا. ما تعرفش كاش gargote هنا قريب؟ ما تعرفش. هيا مالا العشية ان شاء الله. قال لك هاك الورقة تاعك واعطي له الكارطه تاعو. هاك عطي له carte d'identité تاعو. راه هو. راه هي شافوا ال dossier تاعو وقالوا له العشية عاود ولي، وقيلا قبلوا الافكار تاعو تاع البيروقراطية. هاك عطي له كارتو. قال لك الكابا خليها، راه شو هو يحوس يروح يتغدى ويعاود يولي. قال لك الا تعرف كاش gargote هنايا راش حاب ياكل هو من بعيد ما يسكنش هنا وانت وليد العاصمة. قول له باللي هاد الطريق هذه معمره بالطبابخه، هو restaurant اللي راهو حابة شوية شوية ولا شوية كبيرة. هو ياكل قيس قيس برك، حاجة تاع خفوفي برك ويروح على روحه. يهبط منها هاي جهة تحتانيه كاين ال fast-food، تبا ياكل كسكروطه تبلع. هو يحاول ياكل كسكروت. قال لك يعطيك الصحة، وقال لك لا تحب نجيب لك كسكروت نجيب لك كسكروت تاكل على روحك. قول له شبعان. هو ثاني قال لك ما عنديش صور. قال لك على خير. السلام عليكم. صحيح شيخ. نعم. تفطر؟ ان شاء الله. هي. هيا روح. وين؟ روح انت لعندي لهنايا ت commander وشوف واش تحب تاكل. انا ما تجيش لعندي انت لهنايا. روح ت commander واش تاكل، واش تحب تاكل. اروح عليا انت قول لي واش عندكم ماكله وفهمني، من بعد انا نقول لك واش ناكل. ما تعيطش، ارواح تحب تاكل هيا لهنايا، ما تاكلش روح سامحنا الله يرحمه. تسمى لي ياكل يجي لك ذم، ومن بعد كيف ناكل ذم ولا ناكل هنا؟ تاكل ذم عندي ما ت commander. سبحان الله سيدي ما فهمناش احنا، هذه الدنيا تبدلت. ها نعم اخوي واش صح تاكل كول خويا. انا راك في fast-food، هذا fast-food، تعرف شو fast-food؟ fast-food fast-food اكل خفيف بالامريكانيه. ما ماكل واقف هنا. لا تاكل قاعد. ناكل قاعد اروح لي لهيه، لا توقفني باه تعاود قعدني. ما تقلقش ما تعيطيش، راك في محل هنا، راك في محل. Bon كاين همبرجر، كاين hamburger simple، كاين تشيكس برغ، كاين راول برغ، فيس برغ. الدنيا كلها تقرقر هنا. ابو البوبار البدور الدنيا كلها المان هنا، امريكان ولا واش؟ امريكان هذا اكل امريكاني. حسرة العاصمة قلنا نتبعوها بالرومية، حفظناكم كلمات رومية طيرتوها لنا درك الأمريكانية، نعبدوا الأمريكانية تروحوا للجابونية، نعبدوا الجابونية تروحوا للهندية، ما قدرنا لكمش. شوف لي خويا أنا ما تعطينيش هذا العلم تاعك خلاص. ترى قول لي شنو كنا ناكل ساندويتش، هذيك ديال الأسامي هذو ما نعرفهمش. ما تعرفهمش؟ هم مصورين. خير خويا، خير واش حبيت تاكل وانا. هذاك اللي راك تشوف فيه مدور هكا خارجين منه البومطه الحمراء دي، هذاك هو اللي تمدوا له. هذيك همبرجر، هذيك تشب كبير. عندك واحد عندنا في الدوار والله غير تقولي خوك سبحان الله نذير ما يجيكش. يرحم والديك تاكل ما تاكلش والله سهلة خويا. اعطيني خويا هذا وتشرب كاش كازوز كازوز. كازوز انا عندي les gaz خويا المصران، باك دوك راهي l'option جديدة المصران والقوات والراس. حسابك كيك من الخويا. صح commandé ت خلص خويا. عندك combo bleu، عندك 45 ولا 45. كي ندخل معك شريك في الحانوت انا. جيت ناكل ساندويتش خلص 45، هذا اللي خفيف والله، راك تذقل هنا خويا. او تخفف الماكلة وتذكر في الخلاص. انا ما نسلككش، انا حتى ناكل. حبيت تاكل خلص وراه تريح لي هذوك الشاف يجي يسربي لك، ما حبيتش خويا الطريق هاي قدامك. صح نسربي لي خويا، انا jamais كليت وسلك خليني هيك. مد ناكل ومن بعد نخلصوا. روح. شوف واحد همبرجر وقرعامه. كان يجونا الناس كاع كيما نتوما نخلقوا. راه الرجال يضرب في البونج وحنا نضربوا في الحجر. بها قال لك خفيف يا. هذا مولانا المهم ما يمضغوش. هذا ديروا لنا جهة l'estomac تاعك وتجبدوا. هذا هو اللي قال عليه. نشوف خيرك عود دير لي هكذا. قبلوا عليا الافكار وتشوف والله ندي معي صندوق كيما هذا الهي. نجرب به للجماعة. تفضلي مدام هنايا دوك نعيطوا لك. صحيت. السلام عليكم. راك هنا الحاج؟ راني الحاج. ولا قلت محال لا تلحق مع ذاك الطبيب وكاع. ها هو عيوني دورني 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 بصح جبتها ودخلت ولقيت البير. اي الحمد لله، ان شاء الله يا ربي غير يقبلونا الافكار تاعنا، هذا ما كان. المهم انا عندي افكار ملاح بزاف، من الافكار تاوعي سنين وانا نخدم فيهم. هذا المشروع عندي مده وانا عقب، نهار سمعت الاذاعة ولا خرج جيت نجري وعلى بالي ان الافكار تاوعي ملاح ويقبلوهم. الحاج كل خنفوس عنده مها غزال، كل واحد يقول انا افكاري يخمن افكار الاخر. ان شاء الله غير يقبلوهم منا وصي، هذا ما كان. لا انت عندك افكار مليحة. علاه الحاج حكرتني ولا كيفاه؟ ولا مشتني معاه؟ لا لا لا, لا ما حكرتكش يا سيدي، قلت برك انا. المهم شوفوا انت، المهم الافكار تاعنا يقبلوه ويلموا الافكار تاعي وتاعك وتاع وتاعنا الكل ويديروهم ويطبقوهم. المهم نقضيو على هذا البيروقراطية. مبروك عليك. سما انت راك جيت هكذاك برك. انا جيت هكذاك برك، انا اللي يهموني الفراكات يطبقوا الافكار ما يطبقوهاش ما يهمنيش. سما انت ماكش معنا، احنا جايين نحاربوا في البيروقراطية وسنين وحنا نخطوا، وانت جاي تدي فراكات وتروح يطبقوا الافكار ولا ما يطبقوش. انت ما راك ضدنا انت، هذا ما لازمش يهضر معنا هذا. اسمع ما تهضرش معاه، c'est pas la peine تهضر معاه، déjà راه عيان من الصباح راه يدور. هذه هي الافكار المسمومه اللي تنتشر فينا. هذا هو بيروقراطي هذا، كي تشوفي بيروقراطيه، الدم تاعو اوقراطي هذا الانسان هذا. ما نهضروش. ما تهضرش معنا يا خويا، ماشي بالسيف، الهضرة ماشي بالسيف، ما تهضرش معايا، tout d'abord قادرني انا معاها، قادرني، ها؟ في وجه الحاج راني نهضر معاك كيما هكا. تسمى راني نهضرك parce que راه كيما هكا. حشم انت، راك جاي تحارب في البيروقراطية هذه امراة، حكم فمك لا عندك فم حكمو. déjà انا مانيش حاب نهضر معاك وراني نعسان وعيد، خدينا ربي عايشك، يقبلوا افكارك والله ما ان شاء الله ما يقبلوش افكارك خلاص، يتلفوك انت direct ويديروك داخل البيروقراطية، يسكروا عليك في بيرو تولي قراطي انت. نوضوك ريش قراط في راسك. رب العالمين ان شاء الله تكون تمشي عليك بيرو. الفائز بالجائزة الأولى الشيخ الأخضر. واش نقول لكم؟ راني فرحان بزاف بزاف. كنت عارف بلي الافكار تاعي تحطم البيروقراطية. نعاهدكم باللي والو البيروقراطية منا وروح ما كانش. وان شاء الله الدوار راهم يتفرجوا فيها وراني فرحان بزاف. الفائز بالجائزة الأولى الشيخ الأخضر. واش نقول لكم؟ راني فرحان بزاف بزاف. كنت عارف بلي الافكار تاعي تحطم البيروقراطية. نعاهدكم باللي والو البيروقراطية منا وروح ما كانش. وان شاء الله الدوار راهم يتفرجوا فيها وراني فرحان بزاف. نروح للدوار ثم بالكادوات والحمد لله الواحد كي تعب نال. هذه هي الليلة. ومازال عندي افكار واحد اخرين نزيد نجيبهم لكم ان شاء الله. شيخ شيخ شيخ. نوض. جبتها. عينك خويا. غير خير واش؟ اللجنة راهي تحوس عليك. والجماعة اللي كانوا هنا حطوا الدوسيات وراحوا، اللجنة تحوس على ال dossier تاعك. حوسوا عليا انايا. oui. numéro. هي بدات، هاي تحرك تحرك. بسم الله. كان غلط في البيرو. ادخل. اقعد. السلام عليكم الرجال والنساوين. انت هو السي الخضر؟ نعم انا هو. اماني جيت تقضيها البيروقراطية. وراك على بالك وشنو البيروقراطية؟ تقدر تقول ما معناها البيروقراطية؟ منين جات وكيفاش خلقت؟ على حاب تقضي عليها؟ انا الشيء اللي نحوس نقضي عليه ماهوش البيروقراطية، نحوس نقضي على القراطيه، لان القراطيه هي العلة، اما البيرو نقي ولا باس به وحاشاه، المرض راهو في القراطيه، لهذا حبيت نقضي انا على القراطيه. حاب يقضي على القراطيه. ماشي normal. نسقسيك القراطيه هذه شكون هي ومنين جات؟ انت سالت وانا نجاوب. الفكرة تاعي القراطيه هذه شكون؟ مادام البيرو راه نقي، القراطيه هي الناس اللي ورا البيرو، الناس اللي تعقل، الناس اللي تتملعب، الناس اللي تتمسخر، الناس اللي ساكته راكده، هذه هي القراطيه. كاين المرض فيهم وفيهم العلة، وهذا مرض بعيد الشر يتركب في الانسان ماهوش في البيرو. البيرو لاباس عليه، البيرو قلاماته واموراته فيه، لكن الانسان كي يعود قراطيه يرجع لك البيرو بيروقراطيه، يتروشوها للناس، يخلطوها للناس، ويديروا لهم غمه وخناقه بعيد الشر. لهذا كي نقضيو على هذا الجنس وهذا المجمع، القراطيه تولي لا تروح والبيرو يولي لاباس عليه ونرتاحوا الحمد لله. على حسب ظنك السي الخضر تقضي كاع على الموظفين؟ لا، ما قلتش في الموظفين، قلت الموظفين اللي فيهم العلة، الموظفين اللي فيهم القراطيه، هم باينين، تدخلوا تشوفوا بعيد الشر. اما الناس اللي لاباس عليهم مرحبا بهم. راني فسرت وعاودت، وشوفوا ثم في الافكار الفكرة تاعي العاشرة تقول القضاء على القراطيه، والقراطيه هذوك الموظفين اللي مش ملاح. حب يقضي على القراطيه. راكم فهمتم بلا؟ هذا هو المقصود تاعي. سامية. نعم. اديه صوريه. حاج تبعني. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، وسمحوا لي لا ديرونجيتكم ولا تعبتكم. نعم سيدي، الشيء اللي نسالك لتحت ولا لا؟ نبعثوك تتصور ومن بعد نخلصوك، راك تعاود تولي عندنا. بارك الله فيكم. هذا الواحد يتصور مبتسم. هذه هي ان شاء الله نقول لكم عليها. هيا بقوا على خير. الى ما الله يسهل. يقضي على الديمقراطية. حب يقضي على الديمقراطية. يا على سلامتك. يسلمك. هكاك عطيني الكارطة تاعي والكابة. كارطة تاعك؟ ومد لي الكابة تاعي والجواق هذاك تاعي، الخطرة الجاية ما تمسش حوايج خاطيين تاعك. جواك لقيتو هنا ماشي تاعك. عطيني الكابة خويا باه نروح، راهم قبل يعاود ولي غدوة إن شاء الله. اللجنة راهي تفرقت، غدوة نولو، غدوة نولي. ولو غدوة معليش. الكابة تاعي فيها حوايجي باه نرقد، مد لي حوايجي. ما لقيتش كابة، أنا لقيت جواك جوقت به، خاطيني كابة. كابة راني خليتها عندك قبل ما تشديها. نعم. ايش كابة؟ كابة تاعي. والله ما تسعى كابة، طول. كيف والله ما تسعى؟ راني كي خليت هنا كابة ما عم تعتبني. يعني شنو يعني؟ نهار اليوم راك معول عليا من اللي دخلت الصباح وانت تتبع فيا خويا. طلعت لفوق لقيتك، زدت طلعت لفوق زدت لقيتك، زدت طلعت زدت لقيتك، دخلت اللجنة لقيتك، جيت هنا لقيتك. ماشي انا. قلت راهم خوتي خدامين هنا خويا. 10 بصح ما يخدموش هنا، 10 كل واحد ولا فرقت. كابة خليتها قبيل وين راهي؟ كابة كانت هنا، كي كان صاحبي تاع الصباح يخدم رفدها دارها في الخزانة تاعو وسكر عليها. من اللي كان هنا سكر عليها وراح، ما خلانيش باش تعطيها لي. انا نعس الحيوط برك في الليل، وغدوه كي يجوا تاع الصباح هما اللي يخدموا. اعطيني الجواك تاعي. انا الجواك تاعك؟ تاعي هذا الكابة نولي غدوه نديها. انا نعس في الليل، اروح في النهار يا صاحبي. احسن عاود، عود نوض في النهار، راك ثقيل بزاف. عود نوض في النهار تنشط. فعلى خير خويا، ظلمه واعرة عليك. غدوه. على خير. صح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك بخير؟ لاباس؟ الحمد لله الله يعيشك. لاباس. خويا الله يعيشك، شوف لنا الشمبرة مليحة. باهية. حتى مشكل. الله يعيشك، ما تسقسي قداش راهم الشناقر؟ الشامبو يديروا 800,000. 800,000 بحر عليه. هاي شوف لي واحدة مليحة مستهويه. حتى مشكل، نعطيك مش عالية. premier étage، كبيره، grand lit، فيها كلش. الله يسلمك. انا الليلة ça nous ونروح fait للدوار ان شاء الله. plaisir، ça nous fait plaisir. الله يسلمك، لازم تسلك à l'avance. ماني وين في العاصمة هذه، من جيت وانا à l'avance، تاكل à l'avance، تدخل تجي ترقد à l'avance، كلش à l'avance. احنا عندنا في الدوار رانا retard، رانا اللور، دعوه راهي وارعه. بسم الله يا سيدي، الخير كاين. هذو الصور ذاك تنحي لهم لاستيك بعد الشهر يولوا يطيروا كي لاستيك. خلاص. ايوا عبد الله. خلاص. اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. يعطيك الصحة. ساعة ساعة وتطلق. الصحة، الله يسلمك. الصحة. سلمك، بسم الله. تقدر تعطيني la carte d'identité تاعك؟ ايوه، carte d'identité راهي منا، هاك. شوف، اليوم ملي دخلت وانا signer signer، نهار مبروك، نهار كامل وانا نسيني اليوم، وكان غدوه ان شاء الله نسيني في ال dossier. ان شاء الله. اه راحت. كيما سنيت اليوم تسني غدوه. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله تكون مربوح عليك. ان شاء الله. بسم الله. المفتاح، ها المفتاح. ورا المفتاح؟ لا لا، تاع الحديد، تاع الحديد. لا لا، ما عنديش تاع الحديد، دوكا عندها la carte. ها بدلته. الكارت على الحاج دوكا. ايه، انا بها. خلها تفتح وحدها. هذه مليحه، فكرة لا، ما مليحه. فيش مشكل الحاج، دوك يوصلك سيدي يفتح لك الباب وما فيش مشكل. لا لا، فالخير يفتح لي، بس نفتح نحيتو نفتح انا ثاني غدوه نحي les plantons. ان شاء الله، الله يسلمك. هيا بسم الله. مرحبا كامل الحاج. لا لا، هذا تاع البيروقراطيه. روح روح. تفضل عمي الحاج، voilà هذه المفتاح تاعك. استنى نديرها في كارطة. voilà، هذا الصالون، la salle à manger. ومنا chambre تاعك royale. الله يبارك، كثر خيرك، يعطيك الصحة. ايوه، مليح. هاي قال الخير، هاي قال الخير، ما تحوس يا عبد الله، يعطيك حبيبي اديها اشتري الزراري. يعطيك الصحة. والله هاي ملا لا ما هاو شادة 800,000 وزي جاي بنا الخير بنا. استغفر الله يا ربي، كتلوني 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 كتلوني، واش طلعت دروج؟ الواحد يعقب ليلة. هاي كرعية طلعوني دروج حتى ميت، ما نهبط شوية الدم. بابا توزويز. إخ. واحد يضرب فيها دوك التكسيلة، نرتاح شوي، من بعد نوض نروح ميها على روحي، نستحمى، نخرج نضرب فيها عشاء، يعني نقول لك عشاء عشاء تاع واحد نكرشو تفيض عليه. خليني نفحفح روحي على روحي. المركز الوطني لمكافحة البيروقراطية يفتح أبوابه أمام جميع المواطنين الذين يملكون أفكارا بإمكانها القضاء على ظاهرة البيروقراطية. فعلى كل من يملك حلولا وبإمكانه المساهمة في هذا المشروع أن يتقدم إلى المركز. اللي نستنى فيها انا خيرة، يعني اتكل عليك خويا. تليفون بيناتنا. تليفون راه عندي. صح. oui على خير. باش ما تحتاج نجيب لك من هي. ها راني متشهي في خبزه هذيك تاع pâtisserie هذيك. نجيبها لك ان شاء الله. البيروقراطية، الادارة هذيك هبلونا. عندي عام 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 وانا نجري ال dossier في دقيقة باش يقلبوه، حصلوا فيه الدم. راك قست لي في الحبة، راك ضربت لي في الشيء اللي رايح على جلو. شوف هذه البيروقراطية راك تقول لي عليها، اصبر عليا سمانه برك، يا سمانه راح نفلقها. خويا هنا يشبوا في ديك المسابقة تاع البيروقراطية. ايه البيرو تاع البيروقراطية هنايا، ايه هنايا، بصح ما تطبعيش، حسابي نفسك، راني نهضر مع الراجل. دير اسمك، دير وين تدخل. انا ما عندي ما نعمر، عييت، راني معمر déjà داخل راسي، راني معمر وعمرت قبيل، خلاص راني فرغت خويا، الدروج قتلوني، راني نرجف. الله يعيشك، شوف هذيك الورقة دبر راسك، راني عييت سيدي، نقدر نعمر في الورقة. لا شوف كاين فكرة من فكرة، كاين فكرة يقدروا يقيموها مثلا مليون دين، فكرة 5 ملايين والله، وكاين حتى 10 ملايين. لازم نشوف عندك واحد 13 فكرة يقيموك على 10 فكرة، هاي عندك 100 مليون. الله اكبر. الفكرة تاعي العاشرة تقول القضاء على القراطيه، والقراطيه هذوك الموظفين اللي ما مشبعين. حبيت لي على القراطيه. فيها التكسيله نرتاح شوي بعد النوض، نمويها على روحي اللحمة، نخرج نضرب فيها عشاء، يعني نقول لك عشاء عشاء تاع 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 الواحد نكرشو تفيض عليه. خليني نفحفح روحي على روحي. السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك عندنا، تفضل تفضل، دوك نتهلاو فيك. الله يبارك، الله يسلمك، تفضل دوك نتهلاو فيك. الله يبارك، الله يبارك. بسم الله. مرحبا بك الحاج. لاباس؟ سلمك، واش راك بخير؟ صحية؟ الله يبارك، الله اللبسة زينة، الماكلة زينة، كلش الله يبارك. الله يبارك. حاجة ما تخصك، البصل بخير. الحوت، الحوت انا راني ساخف على الحوت، كل نوع. انا طليت برا لقيت حوت، قلت والله ناكل 15 سنة ما ذقتوش. كاين كل نوع عندنا. شوف لي نوع واحد، شوف لي هذيك اللي فاتحة فمها لوحة عليها سكروا وبعثوا لي. بصحتك الحاج. الله يسلمك. عجبتك الماكلة؟ الحمد لله، الحوته اللي قلت لك عليها جبتها لك. باش ما نزيدو نجيبو لك؟ لا لا وليدي، جيب لي la note تاع الخلاص وبقى على خير. الحمد لله. هاك وليدي، restaurant عليها الكلام. الله يسلمك، بصحتك. صحيت صحيت صحيت، الله يبارك. صحيت، يعطيكم الصحة، خير كبيرة. بسم الله بسم الله. هذيك خليهم ليك. ربي يخليك. إن شاء الله ننجح. إن شاء الله. اسمع، هضر معاك بالعقل. اصبر تشوف، اصبر، هضر مع البليز، مع البليز. لا لا لا، هضر معاه. احشم سيدي، روح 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 روح، احشم احشم سيدي. سبحان الله. شوف تو شو ولا راح يجي. اوه فارغ، ما فيه والو، فيه غير ال carte d'identité. يا قلت لك portefeuille الاحمر ماشي هذايا. لو كان نديرو البحث تجيبو. واش كاين؟ واش بكم؟ واش كاين؟ خارج. نعم، وشنو هذا؟ شنو؟ واش؟ باش يجيب لنا ال portefeuille الاحمر المعمر جاب لنا ال portefeuille. نشوف هذا شنو هذا؟ جا عليك جبتو انا. ايوا نعرفو هذايا. نعرفو هذا الاخضر هذا تاع البلاد هذا. وين شفتوه؟ وين راه؟ وين راه؟ شكون جا؟ دوك طلع منا، طلع القهوة اللي جاي في الكوينه. لا يا طير، هاي صح، هاي امشي، هاي روح روح. طير هو. طير. تبقى دي امي، بسم الله، صلاة على رسول. بارك الله فيك. سلام، صحيت. اهلا سيد الشيخ، واش راك؟ لاباس؟ راك مليح؟ خير، ما عقلتنيش وقيل؟ ما عرفتكش. بن عليا. وانا بن علي. بن عليا ولد الشيخ محمد دفع. بن علي الحسين. ايه، ما عقلتنيش ولد. انت التلميذ تاع الدوار، انت المشكل عليك. لاباس والله، الحمد لله ربي. وراك هنايا؟ راني هنا هي. الحمد لله، خدام، لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله، انا ثاني عندي يومين من اللي جيت. يا شرب حاجة؟ لا لا، يعطيك الصحه، يرحم ولدك. والله. والله يرحم ولدك، راني مزروب. ها. ما راح لك والو انت؟ واش يروح لي؟ إيه، ما راح لك حتى حاجه، راك sûr. والو ستي. ها شوف روحك، شوف. وش يشوف؟ ها. شنو؟ هذا ما راح لكش هذا؟ تاعي. ايه. لا هو. ايه. وين لقيتو؟ إيه، لقيت الذر تحت يلعبوا به هنا. قبيل برك هذا وين، درك برك جيت عاقب من ثم، كانوا زوج دراري يتهاوشوا، انا طلعت سلكت بيناتهم وقيل هما ضربوه. ربما عليك، يا احرز روحك. ما لقاو فيه والو. احرز روحك يا شيخ، راهي العظمة. عندك الحق، عندك الحق. عظمه كبيرة. هو راهي الطير هنا كلش. يا حسرة يا حسره. هاك شفت portefeuille سبقني. هبلت، راهي الناس تاكل بعضها. مزية جيت داير، شوف كوا دايرهم وحدهم والصور ده داير لهم portefeuille وحده هنا. قلقش روحك يا شيخ، راني هنا. ال portefeuille تاع الصور. ايه راك فيه غير الكارت. الحمد لله، الحمد لله كيما داولكش هذو. تشرب حويجه؟ لا لا، يرحم والديك يا شيخ. ها. شوف، انا راني مزروب دوك. هكذا شوف، بربي ان شاء الله غدوه راك نتلاقاو هنا على 8. هي هنا نتلاقاو على 8 تاع العشيه، راك معروض عندي، معروض معايا، هكا نديك ننزهك هكذا، ننزهك مليح. 7:30 تلقاني هنا. بربي ان شاء الله هكذا. سلامة سلامة. على خير الحال، هكذا هي صح. كثر خيرك. على صحة، بربي غدوه ان شاء الله. صحيت، سلامة. شفت كيفاه وانا رايح. قواجي. الو، يا اهلا سي نذير، واش راك؟ خيره؟ والله الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، ربي يعيشك. انا راني في واحد النعمة ما عندي ما نقول لك. يا خويا الله يزيدك، الله يزيدك. خيرات شي، راني في واحد الحالة دوك، راني متكسل تكسيله، حطيت ال dossier وقيله راهي نجحت ان شاء الله. نقول لك حاجة سي نذير، والله يعني كنت تقول يعني راني وقيله رايح نقعد هنا خلاص ما نجيش. هيه اي، خلاص خلاص، راني فهمتك دوك، فهمتك. وقيله راني لقيت لك حل ليها، راك فاهمني صح؟ هاي انا نعاود لك، ابقى على خير. سلامه بسلامه، صحيت. انت دير معاه ممكن تهضر. روحي يا بنتي جيبي لي مية باردة، روحي انا سخنت. ما عليها بابا، هي قول لي معاه من كنت. معايا من حبيتينا نهضر مع الشيخ الاخضر. نقول لك حاجة، والله غير واقيلا ما هم ولي البلاد حلاتو القعدة ثماك. بصح انا اللي حيرني فيها راه قال لي واحد المسالة. واش من المسالة؟ غير الخير. شنو الخير؟ فايته الخير هذه، باقي لقينا نفس مؤمنة للطفله. عاد زقرتي دوكا. خلاص ما بفمك ربي. يا واش راني متمني كان يفرج علينا ربي كيما فرج على الشيخ الاخضر، الطفلة تتزوج لي في الجزائر، والله ليلة ما نزيدها، ليلة ما نزيدها. وانت حتى تقولها. يلعبوها. خاطر نقول لك حاجة، ال commerce هنا راه ميت ميت، ما بقاش commerce، حتى البلاد راحت فيها يبست كاع. يا ونديروا بها حانوت الهيه وخلي الايام. استغفر الله يا ربي. ايه ها راح الحال يا خال. ارواح. روح روح روح. ارواح انا. يا روح، ما كاين حتى واحد، روح. راك انت تما، ارواح كي راك هنا. يا وسكروا راحوا. ارواح ارواح. لا اله الا الله. كاين حتى واحد. الخير. خير وعافيه. واش راك خويا؟ واش دور؟ عشك المركز هذاك تاع البيروقراطية برك، انا حطيت ال dossier باه هنا. شكون جماعة هذو؟ ما كاين حتى واحد. جماعة سكرت البيروات ودات كواغطها. وين راحوا؟ راحوا خلاص كملوا. يعني انا حاطط ال dossier هنا، انت قلت لي عاود يومين عاود ولي. انا شفتك. سبحان الله يا سيدي. واش من عام؟ كيف واش من عام؟ عندها يومين تقول لي واش من عام؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، انا جديد، انا اليوم بديت. سبحان الله يا سيدي، الله يعيشك شوف لي برك كيفاه ما كان حتى واحد. الجماعة اللي كنت هاضر معاهم انت راهم راحوا، داو كواعطهم وراحوا. وانا درك واش ندير؟ قاب سكروا تاع البيروقراطية اللي تحوس عليهم انت، الحملة خلاص. الحملة؟ منين جات الحملة؟ ما صبت لنا ولا والو، من جات الحملة هذه زيد؟ يا الحملة اللي كانوا دايرينها هما، كانوا دايرين حمله وخلاص سهلوا. راحوا خلاص. خلاص راحوا، جاو جماعة اخرين جدد، ولا انا جيت انا اليوم برك. وانتم شكون؟ حنا هنا رانا جدد، رمضان راهو جاي وراهم وعدونا باش نديروا مشروع تاع الزلابيه. زلابيه؟ عندك ما عندك افكار في الزلابيه ولا عندك كاش عفسات هكذا قولهم لنا. عندك تحط ال dossier تعمر زوج ورق وتطلع ال premier deuxième étage. ثاني تحطو تطلع deuxième étage ومن بعد تبعد les escaliers ودروج ومن بعد مكتب رقم 14. هاك عارف كلش وتقول لي انا ولا جاي تهبل فيا. سما نعاودها، ها الاولين راحوا والثانيين جاو، تمسخروا بيا ولا واش؟ شاتي هضره انت، هيا روح تروح على روحك. ان شاء الله ربي يسكرها عليك. لو كان قبلوا لي ال dossier والله العظيم بلاندو ما نخليه، ما من البيبان نحيهم. هذا هبلني، هذا اللي يتبع فيا. المركز هذا مركز يقضيوا على البيروقراطية، من بعد يسكروا يروحوا، من بعد يجوا الاخرين اصحاب الزلابيه، نقعدوا نلعبوا حنايا. ما قال لك لا الافكار لا والو، طمعوا فينا ومن بعد رايحين. هذا ما الافكار هذو ناكلهم انايا، ايش قاعد نحوس عليهم انا؟ يا درا دوك واش نقول بن علي؟ مانيش عارف نحكي له حكايتي ولا نخليها سر. هو ما نقول له والو، من بعد نروحي برك. خليه، هو قال راح يعرضني للعشاء، من بالك ثاني يزيد يديني معاه للدار نبات، خاطش ما عنديش باه نبات. هذاك l'hôtel خلاص دراهم فضو، نبات عنده في الدار وغدوه ربي يعملها تاويل ان شاء الله. غمالي بوصة الغميات سبيل الرواح. اهلا. السلام عليكم. يا اهلا. اهلا شيخ، واش راك؟ لاباس بخير؟ والله غير لاباس الحمد لله يهديك. راك في الموعد. تعرف بن عليا toujours بالموعد. صحيح. تشرب حاجة معايا؟ لا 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 يعطيك الصحة، مزروبين باش نروحوا ان شاء الله. ايه باه نروحوا هذاك هو. سقسيك برك نطولوا شوية ولا؟ عالي حتى للصباح يا شيخ، راك تعرف. l'hôtel انا راني مازال ما ضمنتش l'hôtel باه نبات اليوم. واش من l'hôtel يا شيخ؟ راك عند التلميذ تاعك تقولي l'hôtel ولا؟ ها التلميذ تاعك تما لا هكذاك. هيا سلك سلك سلكه سلكه سلكه. هيا سير، هيا تفضل يا شيخ تفضل. اسبقت الاول. خيرك. صحيت. واش سيد الشيخ عجبك الحال هنا؟ ايه خيرات. يا عجبك يا bien. مليح مليح. والآن سيداتي وسادتي، واش سيد الشيخ عجبك الحال هنا؟ ايه خيرات. يا عجبك يا bien. مليح مليح. والآن سيداتي وسادتي، نقدم إليكم الساحر المشهور، وهو الساحر الكبير العظيم فاتح. سيداتي سادتي، راح نقدم لكم عرض اختفاء سحري. شكون منكم يتطوع؟ انا وين رايح بلان؟ انا هنا برك لعبه مع السحار برك. روح. هاي صح. ما تخافش، تفضل. بصحتك الحاج. سلمك يا ولدي. كليت بيها؟ الحمد لله. بصحتك. ماكلة عمري كليتها ماكلة كيما هذه. سلمك. كش ما تحتاج؟ la note تاعك، الحساب، حساب. تاعش الحساب؟ الحساب تاع الماكلة والشراب. واش ندير؟ نسلك أنا؟ شكون يسلك؟ ايوه، بن علي الحسين تلميذ كان هنا، هو اللي عرضني، راني معروض برك يا وليدي. وهذاك الحاج راح. وين راح؟ خرج. كان مع السحار، وين راح؟ اللي قلت لك راح، ركب في الطوموبيل وراح. ما عندي ما سلك، هو اللي سلك، كي شفته راح لها ما حكمتوش. انا نعرفك انت. وانت عرفني، انا عرضني هو، لا انا اول مره نشوفك يا وليدي. انا جيت ناكل عرضني قال لي كون راني ناكل. انا ما عندي ما نسلك ما والو. قول ما تخلصش. ما عنديش يا وليدي، اني معروض انا. بن علي درك يجي يسلكك، ما تقلق روحك ما والو، راح يدور برك ويعاود يجي يا سيدي. لا راك مزروب. دوك نشوف مع ال patron. شوف مع ال patron على روحك. شحال ندير لك انا؟ او واحد معروض ويزيد يسلك. هاو الحاج هذا ما حبش يخلصنا. واش الحاج؟ واش كاين؟ كاين مشكل تاع addition. ما كان مشكل، قال لي سلك، قلت له ما نسلكش. علاش الحاج؟ ما عجبتكش القعده، الماكله ما عجبتكش؟ قلت له السيد عرضني. شكون بن عليا، عرضك؟ بن عليا الحسين التلميذ تاعي عرضني، هو يسلك، انا ما نسلكش. تنسلك. ما عرضك هو؟ عرضني، جيت راني ناكل، وقال لي restaurant يعرفها هما اللي في يجيكم هنا، راهم يعيطوا له حسينو. وين راه التلميذ تاعك هذا؟ مانيش عارف، هو دخل كبير في البطه تاع السحاره هذيك وراح يدور، مانيش عارف. شوف يا الحاج، بابا داني نعرضك في البيرو تاعي. أيوة. نشرب اتاي. ان شاء الله. ونعيطوا لحسينو. ان شاء الله. ونريقلي واحد. ليش تخلي عباد هكذا؟ ولا حكم بلاصتك. ديتو سوار دوك، والله العظيم ما راني سامح لكم فيهم، والله بلا سمح. معليش. يا باب ربي، عاونوا واحد مسكين. كتر خيرك، ربي يجازيك. يا احباب ربي، يا احباب ربي، عاونوا واحد مسكين. يا احباب ربي، يا احباب ربي، عاونوا واحد مسكين. يا احباب ربي، عاونوا واحد مسكين. اسمع، انت معايا؟ معاك ايه؟ ما نتمنى ما نحبش نقعدوا في ال secteur هذا. ها اسمح لي، سيبك ما تشوفش. امشي ولا تندم. يا احباب ربي، يا احباب ربي، عاونوا واحد مسكين. شحال عطاوك الصباط هذا خويا؟ نعم بابا. شحال عطاوك الصباط هذا؟ هذا مازال ما عطاونيش، قول لي انت. هذا الصباط قديم، دير له السومه شريعه. واش السومه؟ السوم نتاع انا ما نعرفش، قول لي انت. انا نعطيك فيها 10000. لا، 10000 سرقوا. هذا ما يسوق قديم. مراد، نحكموه درك. العقل، نقبضوا عليه، نقبضوا عليه بصح بعقل. السلام عليكم. حبس حبس، شكون هذاك اللي قاد معاه؟ وعلاش راهو حفيان؟ هذا كاع camouflage، انا على بالي. بصح نقول لك حاجه، نصبروا ونستناو بلا قلبك. ولا كاش ما بيناتنا. حتى انت ثاني يا سيدي الزوج، جا نهارك نهار تزق عليا انا. ماني قاعد، الهم اللي صرالي والمشاكل، زدت شريت ساندويتش بعد صباطي، جيت انت ترعك باه ما ناكلوش. شغل راك معول عليا، مشاكل وكل مازال انت. ها وحقك اشت. ماما مية. ماكل ماكل مامية تاكل ايه؟ زوج زق عليا. شوف شوف، راهو يهضر معاه، واش يقول له؟ قلت لك انا ال complice تاعو هذا كاع لو داير في روحه، هذا كاع camouflage. نقول لك نزيد نصورهم. Pronto? A Vincenzo! Vincenzo, va bene? Va bene Vincenzo? Che di Francia? Ah? E quando arrivati in Algeria? E qua? Sabato? Sabato. Ah, Sabato! Ah, va bene. واش دخلك في صباطو؟ يبيع صباطو ولا يبيع سروالو؟ Sabato aeroporto d'Algeria, eh? Ok, va bene. ما تحشموا، دخلوا في رواحكم برك في الاشياء. صباطو صباطو بشر عيط للدنيا كلهم راهو باع صباطو. الدوار كل سمع باللي باع صباطو، هضر معاهم. قول انت بيع صباطك انت. In Algeria molto calda, molto calda e... Molto calda انت؟ Sì, a Sabato, eh? Vincenzo. نعاود تقول صباط. Sentite di Maria. Maria. ايه هذا؟ Ah, d'accordo, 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 d'accordo Vincenzo, va bene, va bene. Sabato, eh? Sabato, arrivederci. واش دخلك تقول الناس باع صباطو؟ نعرفك انا باه تقول باع صباطو. راهي الناس الكل الزوال والفقر، راهي الناس تبيع في حوايجها وتبيع في قشها. Non capito. ايه كليت انا باش كليت. Non capito algérino. وين ال capito تاعك هذا انت؟ لازم درك نتقبضوا عليهم. روح على روحك بدل البون، روح بدل البون. الا انا هكذا انت هكذا. نوض نوض اخويا ربي يعيشك نوض. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci، هاك فواطك هاك جورنالك. بسم الله الرحمن الرحيم، خلينا ناكلوا لقمة. حكم الناس الكل يبشر فيهم، باع صباطو باع صباطو باع صباطو. لو علم الفوق انت هنا. الحاج معليش نقعد. صح عليك الحاج. يسلمك يا وليدي. وين راه صاحبك؟ نصح اللي كان معاك. لا اللي كان معي. اللي كان قاعد معاك وكنت تقصر معاه. ما عندي حتى صاحب، انا راني جيت قاعد هنايا، وين اللي كان معايا هذا؟ الحاج راهم عندنا كاع les preuves. وتصورهم مخبيين شهود. غلط، انا ما نعرف حتى واحد جاي من الدوار هاي على روحي، راني قاعد هنا، جيت لقيت السيد هنا يهضر في واحد اللغة ومن بعد راح، ما نعرف لا هذا اللي تحكي عليه لا تصور لا والو. ما تكثرش معايا الهضرة الحاج. يا انت اللي ما تكثرش الهضرة، انا خلاص راني عيان من الهضرة انايا. قلت لك واش كان يقول لك وواش قلت له. لا نقول لك انت باه نقول لك واش درت، لا نقول لك انت شكون باه نقول لك واش درت انايا، نقول لك السيد ما نعرفوش تقول لي. الحاج حفيان وبلا صباط. هذا كاع camouflage على بالي. صباطو سما اليوم نهار صباطو. انا يا جعت بعت صباطي كليتو، جا السيد قبيل قال لي صباطو وعيط للناس الكل في التليفون قال لهم باع صباطو، جيتي دوك انت تقولي لي باع صباطو، لحقوها للدوار خيرات تسمع باللي بعت صباطي في البلاد. ما تعيطش الحاج ما تعيطش، bon اسمع تجي معنا ومن بعد نقصروا، هيا معنا. ما عندي وين نجي معك وليدي، انا راني قاعد هنايا ما نعرفك ما تعرفني، روح الله يسهل عليك، راني خاطي انا من المشاكل. ان شاء الله ان شاء الله، قلت لك تجي معايا وصلت نبي. ما عندي وين نجي معك وليدي يعني. الحاج تبعنا بلا هضره. كيف نتبعكم بلا هضره؟ نتبعكم بالسكات. تبلبل بزاف انت يا. واش بيك؟ شكون انت déjà؟ ما تحوش تكون. كيف ما نحوش نكون؟ ما نعرفكمش تقول لي هكذا ولا؟ قلت لك تبعني ومن بعد نقصروا، هيا امشي. ما عندي وين نتبعك. انا واحد اللي ما نعرفوش ما نتبعوش. هاوليك. إيه كنت تهدر مقبل تقول لي راني الشرطة نروح معاك، بصح لا دير لي الحس هذا، انا ماني قاتل ماني داير حتى حاجة، نروح معاك وين تحب. ما تكثرش معايا الهضرة، هيا نوض. ما تجبدنيش عندي عرقلاسه. هيا نوض نوض. هيا ناحيتك. نوض عرقلاسه هيا. هذا هو الطلياني. هذا هو الطلياني. وحكيتوه؟ ها؟ مازال كي هبطنا من الطوموبيل سلنا راسو، بصح جبنا ال complice تاعو ما تكسرش راسك، جبناه وراه لهنا. واش راهو يدير هنا؟ يا complice معاه. ايه هنا واش هو يدير؟ هنا واش هو ياكل في كاسكروت، غير شافنا لعبها زعما ياكل. كاسكروت. برا. هاو هنايا هاي. اسمع نشوفوه. هيا نوض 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 نوض، او جا سيد ال commissaire هضر معاه. نعم مساء الخير. هذا هو اللي قلت لي عليه. هذا هو يا شاف. واش حكاية الطلياني حاجة؟ وين طلياني؟ ما نعرف حتى طلياني انا. تالي ساندويتش ناكل، جيت لقيت السيد يهضر باللغة ما عرفت لا طلياني لا والو، انا راني جيعان ناكل في ساندويتش قاعد على روحي في الجردينه. شوف يا شاف، شوف رجليه بالحفا. واش دعوة رجليك بالحفا الحاج؟ انا ذوك رأيي الله غالب راه فيا مسرى قصة طويلة، راني جيت للبيروقراطيه توخرت خلاص وبعت صباطي وشريت ذاك الساندويتش وجيت قدام ذاك الهم تاع الطلياني حتى جاوني هادو قالوا لي الشرطة تبعنا، قلت لهم هيا روح وين نروح ماني معاك هاني هنا. حاج انا اسمح لنا الله يسهل. ها صحيت ربي اسمح لنا. تحيا العدل ويحيى الحكومة تحيا القانون. روح الله يسهل. ناكل في ساندويتش تتبع فيا. سمعوا لي مليح شحال نقول لكم انتوما. Dorénavant زيدوا جيبوا لي واحد كيما هذا تصحوا في ال circulation. D'accord؟ يا شيف خلاص. يا شيف نقول لك حاجة والله يروح الكرش كرش الحوتة ماني طالقو. واحدة منهم. يا كنت خير خير شي بصواب ذاك يصدق عليك. هذا جديد. شكون هذاك؟ ماشي هذا على حساب الحطه تاعو مسلوخ جديد مسكين. جاي من الباطوة. عيطوا تشوف عيطوا. نعيط لك؟ نعيط لك؟ ها؟ يا الحاج هات اربع اربع. ها انت هروه. السلام عليكم. السلام. قرب الحاج قرب قرب. هي هي بسم الله بسم الله بسم الله. مد يدك مد يدك. ما نقولش لا لا يا خويا، كثر خيركم. بسم الله. بالي ماكش منا الحاجة؟ انا جاي من الدوار. مرحبا بك اسيدي، خيار الناس. مدينة صعيبة. ها سقسيني نقول لك. تدخل بحالة تخرج لك حالة. بان لي عيان هالك وباين قصتك قصة الحاجة. واش نحكي لكم واش نخليكم؟ احكي الحاجة. كنت لاباس عليا، قاعد في الدوار نقري في الوليدات، الحمد لله نسمع في الراديو البيروقراطية، نرفد الافكار تاعي ونجي نحارب. عولت عليهم، عولوا عليا. جاتني المدينة، سرقوا لي قشي، سرقوا لي حوايجي، افكاري، بنيتي، بيروقراطية مسكرة. صباطك. الصباط اللي بقى لي بعته اليوم الصباح وكليت به. الله غالب، راني في مزيرية كبيرة. فباقي لك ما تبيع. والله والو. انا ما دريتش هكذا، تبدلت الحياة. نقول كاين الرحمة وكاين الإحسان وكاين الهدوء وكاين دايرة الطرق دارية الغلاء صورت دي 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 لعبوا بيا. الاخر اللي عرفتو ثاني كلا لي صور دي. ودوك راني في حشومه كبيرة، نرجع للدوار يحسبوني غنيت، نقعد هنا راني مدر، راني حاير واش ندير. وتكا الحاج، انا عمري ما شفت واحد يحارب وحده. البيروقراطية هذه راهي مش حاجة صغيرة اللي تحاربها وحدك. وانا نوصيك في الزمان هذا ثلاث عباد خطيك منه، البيروقراطي والارستقراطي واللي يدير الكاراتي. يا ودي نقول لك عندك الحق والله العظيم. زيد الحاج. الحمد لله. والله صح عليك. والله الحمد لله. تفرج وتصور. توا نقرا شوية واش تفرج كما قالوا كما لا تقرا حتى الحاجة. راني قلت لك راني نقري وعندي ذراري وجيت نحارب في البيروقراطية وعندي افكار وعندي مشكل. قلت لي الحاجة، قلت لي تقرا وتقري. انت راك قلت حشمت لا نولي للدوار وحشمت لا نولي بالحالة اللي راني فيها. في بالك انت يعني ماكش حاب في بلاصة الفرماج هذا والزيتون هذا المارج هذا، ماكش سخف على دجاجه شوي مشوي داير سله تاع فاكهة. ها؟ كرع تاع خروف طيب. شوف انا نقول لك حاجة، انا الصح انا راني نحوس على فكرة تخرجني من الهم اللي راني فيه. دوار مانيش قادر نولي ليه، فهمت؟ المدينة كلاتني، لازم كي نولي لاباس عليه، مانيش باغي نولي خلاص. تودرت خلي نروح فيها. شوف مادام راك تحت عندنا راك خلاص، دير روحك ناجح. تبعنا حنا ندبروا ريسانا، احنا نتولاو بيك ونديروا لك الخدمة اللي تساعدك انت وتجي على قدك. هذا ما عندك ما تقول. هذاك ما كان. خلاص. يتسمى نقول لهم بلي ال pension تاعك راه ما لحقش. انا ان شاء الله يلحق. هاي كي هاني كملتها، اعطيك برية باه تبعثها واتكل على ربي. شحال يا هات برك البركة. 20000. ها 20000. خليه اللي جا برك لي 20000. 20000. امين امين. بارك الله فيك الحاج. صحيح هكا الحاج يا روح. تا 20000 حبيت نحيلو اللحم تاعو. دير لي social هنا والله. ها 20 السيد زوج كلمات 20000. انا جيتك باش تكتب لي برية للقاضي. ايه بنتي راهي مغبونه ما حبش يطلقها راجلها، ما ولا ليها ما خلاها وراهي مغبونه. سما راجلها راح وخلاها. راح وخلاها. خلاص دوك نكتب لك برية سيد القاضي تبكي الحجر. ان شاء الله يا ولدي. 15 يوم يقراها يعيط لك يهنيك من المصيبة هذاك. ان شاء الله يا ولدي. هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اما بعد جيتك باه تكتب لي شكوى القاضي. ايوا طلاق ولا ثاني كيف كيف؟ لا ماشي طلاق. ماشي طلاق، واش غير الخير؟ خويا العزيز. خوك؟ كبر وحب يخرج يما من الدار. والله. تفاهم هو ومرتو، صوروا الوراقي وقالها برا انت ولادك. شوفي بنتي، ملي راني هنا شفت العجب. كتبوا باماتهم، باعوا لاماتهم الديار، الناس ولات قلوبها كحل بعد الشر. يوكلوا ويشربوا. نعرف انا هذه القضية ما تخصنيش راسي الا السيد تشوف. واش؟ خلاص بلاصيت الميكرو، تقدر تسيه دوك. ما عرفتنيش واقيلا؟ ما عرفتكش. يا ال dossier مشينا في ال car كيف كيف وال restaurant. ما تحكيليش على ال dossier. مازال مهبلك. ما تفكرنيش في ال dossier، راك فكرتني تقلقت خلاص. ها واش ماك سمع؟ شوف انا جيت نشتكي. ايوه تكتب لي برية. يا خا ما يكتبلكش، لا راه قاعد هنا يكتب لك واش تحب، قول له. يا سما راه تكتب لك واش يحب يسمى تما. فاهمين؟ اكتب له انت مالا. ما تقلقش الحاجة، اكتب الحاجة. خليني نحيدك. ما تقلقش الحاجة، ما تقلقش. نهضروا مع الراجل راه تكتب. روح استي واش. هيا ابدا تكتب. بسم الله الرحمن الرحيم. الى السيد. ايوه سيد رئيس الجمهورية. انا البليس. ويهضر président صناي. Président. واش بيك؟ اكتب، نكتب برية للرئيس. ايش يدير ليها تكتب للرئيس تا؟ واش داك للرئيس تا؟ ال dossier نكتب له، ال dossier لازم يسمع، لازم يعرف. اكتب اكتب اكتب. سيد رئيس الجمهورية، وقول له باللي عام كامل، عام كامل وانا رايح جاي، جاي رايح، ما فروهاليش. على هذا قررت باش ننتحر، نطيش روحي من ال pont تاع تافوره. هذه ما تكتبش الانتحار. يا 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 الحالة ماهيش مليحة على بالك. ما كاش منها. اودي يحشم، راك انت على جال dossier راح تقتل روحك. هما في ال dossier حوسوا عليك هكذا، déjà انت راك ميت حي. يخليه يا سيدي، يا اخي راح يقتل روحه، راح يقتلك انت. إيه هنا نقبض والله يسهل، يقتل روحه ويقتل دارهم، يتصوتي من فمه ما فيه. يا والله العظيم لا اله الا الله، انا ما نكتبش هذه، هاني كتبت لك برايتك. درت له راني رايح وخلاص. واش يصرى الله يسهل، ما نكملش انا. تخلق دراهم مالا راح يخاوي يخلص فيه. كيف هذاك اسمه السيد راح يموت تسلك عليه انت. هاو ما نشكوش عليه، هو يموت لما راح يخليه. الحاج حنا رانا حيين. انا نقول لكم حاجة، انا ما نزيدش نكتب خلاص. انا ما بقات لي لا كتبه لا والو. انا جيت من الدوار على روحي بعقلي داخل هاد المدينة الكبيرة، قلت كش مرة نجي لقيت روحي مسروق مخطوف مسلوخ. من بعد ولات الناس تجي تكتب، واحد راح يطلق، واحد راح يسويسيدي، واحد يقتل روحه. زيد ندخل انا في هذا الغم وقتا. الله خير عمي نادر. سلامه وليدي، سلامه. خير خير. مساء الخير. خير وعافيه. قربي قربي، واش غير الخير؟ قول لي كاش خبر على الشيخ الاخضر؟ عيط لك ما عيطلكش؟ قول لي يا الشيخ نادر، قول لي. نقول لك حاجة، الاخضر راه ملي قصة هكذاك زقال لي في الدار، والله ما زاد عيط خلاص. قلبي يا قلبي يا قلبي، قلبي محيرني يا سي. نقول لك حاجة، البارح نمت منامه ربي يجعل خير، ما عجبتنيش المنامة تاع البارح. امين امين. لا هذا امين، انا نقول لك نمت منامه انت تقول لي امين، ماشي مليحة. قول لي الله يعيشك، خبرني على الشيخ الاخضر. كم حير على الاخضر؟ ايه يا ما تحيريش، الاخضر راه خونا، الاخضر يقرا ويقري. كي ما تخافيش عليه، يسلك راسو. ما عنديش لما نشكي لربي ونشكي لك. اسمعني يا سي نادر، ما تخليش خويتك وحدها. اما انا نقول لك حاجة، نزيدوا له نهار ولا يومين، والله الا ما ظهرش ما طلع لي حتى خبر انا نهبط ليه ونجيب. انا نتكل عليك، ما تخلينيش وحدي، ربي يعيشك. قولي لي ما تحقي والو، خاطر راهم موصيني. ربي يعيشك، ربي يعيشك. شوفي هذه قرعه قزوز من عندي، روحي تشربي بردي خاطرك وريحي. خليني عليا روح. ربي يعيشك يطول عمرك. هذه قرعه. صحيت، هيا بقى على خير. روحي الله يبي روحك. بنينه بنينه بنينه. هذا من خيرك يا الحاج، من خيرك. l'école نقري الذرية، جيت بصدق وامان باش نحارب ذيك البيروقراطية. جيت روحي هايم في الطرقان. حاج صوتك صوت. انت يليق لك بلاصة واقف جمهور وحنا مليح وخلصه. ارقد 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 مشكل. الحاج من قبيل كنت تقول باللي راني باغي نروح للدوار وندي شوية فرنكات. ايه هاو. لو كان عرض عليك انا فكرة تدي بزاف فرنكات بالشكايه. روح روح، انت عندك الافكار هذيك تاع الماشينه قبيل جبتها. انا راني سامع واحد الهضرة تقول والدور راهم يقولوا باللي في التلفزيون راهم دايرين حصة تاع الحان وشياب. شباب ولا شياب؟ شياب. راه قال لك مدينا فرصة للكبير والصغير اللي عنده الصوت مليح كل مرحبا به. انا ما لا قلت خممت غدوه ان شاء الله على بركة الله نقدموا للتلفزيون، ولعله انت مع الصوت هذا اللي راه عندك انا بانت لي باللي الجائزة الاولى ليك. تجي قبل الاول ان شاء الله. قريب هذه. قريب ونشوف الجائزة الاولى ومن بعد نديروا ديسكيات ويعودوا يدوروا والصوار تدور وانت تزهى وحنا نزهاو. خلاص مشات مشات مشات. هيا روح اما لا سفنا وحده تاع الصحراء تاعنا هذيك نزيدوا نخنقوا بها شوية. شوف هيا روح. هيا الحاج وحده اوندو حنا غادي نرقدوا. هيا روح روح. الحاج المراة اللي عندك ذيك النهار هاراي. شكون؟ المراة اللي كتحوس عليك ذيك الخرافة. وين راهي؟ هاراي. في الماشينه هذوك نجيه. هاي. شكون هاد المراة؟ مراة كتب لها خضرة. عالسلامة سي محمد. الخير واش راك؟ خير واش راك بخير؟ لاباس. هاي بنتي اللي كتبت لها البرية. الله يبارك الله يبارك. والحمد لله هاي ما بطات ما خبطت لا 7 ايام لا 8 ايام جاتنا النتيجة. شوف السيدي في سمانه جا ولاو عنده المعارف les affaires. الحق من اللي جانا ناكلو غاية، هذا الدجاج هذا اللحم انا غاية غير المشوي. هاي اللي راهي غايضتني، راني خايف لا يعاود يروح يطير وباح شتي تاع الكسرة شتي. القاضي خدم خدمته وعطى لها حقها وراي تلقت والحمد لله الحمد لله. الحمد لله يا رب العالمين. قلت لك بريتي تحنن قلب القاضي ما تفوتش 15 يوم. الحمد لله يا نفرح ربي. نفرح من كي نكتب برية تصلح ان شاء الله. نموت ونفهم واش راهي تقول له concept تكون وذني راهي ثم عندهم. هات ندي ودنك عنده. على جال هادي اللي جيت انايا وبنتي باش نعرضوك نكرموك. لا لا ما تعبيش روحك، انا درت غير خدمتي ما درت حتى حاجة زايدة. ما تعبيش. والله تربح كيما يقولوا ارواح وعلاش ما تجيش. والله ما ننسى لك خيرك يا سي محمد. شوفي نعاهدك ما نبقاش في خاطرك، نكون ان شاء الله عندي وقت نجي. شوف هاك la adresse ان شاء الله وارواح راك معروض الغدا. الله يعيشك. يعيشك. ابقاو على خير. على خير. الخير عليكم. انا جبنا لكم غنية بدوي ان شاء الله تعجبكم. بسم الله. طالب في l'école نقري الذرية، جيت نحارب ذيك البيروقراطية. والله كالخولي الباندية وفي عريان، بايت في الخلا وبطني جيعان، بعد صباطي باش نفطر شوية، وكلوني همبرجر ماريكان. خيرة في الدوار تستنى فيا، والله خيرة، وانا في الجزائر ماشي حفيان. سعفوني يا ناس وشفعوا فيا، طالب في l'école نقري الذرية، وسبب محنتي ذيك البيروقراطية. طالب في l'école نقري الذرية، جيت نحارب ذيك البيروقراطية، بات صباطي باش نفطر شوية، وكلوني همبرجر ماريكان. خيرة في الدوار تستنى فيا، وانا في الجزائر ماشي حفيانة. انا طالب في l'école قري الذرية، لا لي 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 لا، جيت نحارب ذيك البيروقراطية. هذه هي حرارة. تعرف جاتني فكرة المخ واش نديروا له؟ روح نديروا سيدي، روح نديروا سيدي يغني غاية، يغني خير ما كلشي. ها ثم غير تصنتوا زيرو، غير تصنتوا. الحاج الخضر واش؟ داوك ربع سفنجات باش تتقهوى. هاك تشوفي ضربت ومن بعد قالوا لي zéro. نسقسيك انا. يا درا ال dossier تاع البيروقراطية قبلوك؟ ما تحكيليش خلاص على البيروقراطية واختني منها، ما نزيدش نحكي عليها خلاص. روحي روحي ربي يعاونك، روحي. الله يسهل. نقول لك حاجة خير اخويا، نقدر والله ما يديرها، ما يروحش ال boxe ويتجوخ، هذه من المحال، من العرض سبحان الله. كيف هذا تعرفوا؟ انا نقول لك سمعته بودني اللي ياكلها الدود والتراب، سمعته هو، سمعت النغمة اللي موالف يقني بها في الدار، هذيك هي اللي سمعتها في ال poste. تولي لي الخضر ما نعرفش شي قنيه، ما نعرفش. ياي قلت لك ماشي هو. نقول لك حاجة، عندك التوسويس، راكي مريضه برك. سبحان الله العظيم. هالحاج النادر، هاني نقول لك نعرف راجلي الله يهديك. ذنك هيك. هاي قلبي، صح دوكا كي شافت عيني خلاص والله ما نزيد نكذبك ونقول لك الصح صح. الصباح بربي ان شاء الله الطريق للجزائر direct، ولازم نلقاوه ونجيبوه. هنتكل عليك كثيرا عليا ولا ربي سبحان الله. الاخضر خويا ونجيبوه ونردوا له هنا، ما نخليهش يضيع. ربي يعيشك، هتصبحوا بخير، انا نروح. بالسلامة بالسلامة. سكر عليها. قطعت لي قلبي المخلوقه. قطعت لك قلبك؟ انا اللي قطع قلبي. راجل راه يعوم بالدراهم، راه لاباس عليه فنان، هاو في ال poste وهاو في التلفزيون، هاو مقسموه على زوج بالجو اقبلت. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا الله شوف الادريسه هذه هي la cité الصفراء. نعم. bâtiment 14 الله يعيشك. هذه هي 14 رقم 2. صحيح deuxième étage. نعم. يا صحيح خويا ربي يعيشك. سلامة، مرحبا بك، واش راك؟ زارتنا بركة، تفضل. بسم الله. تفضل تفضل الصالة. هو نبدا خلطها ليها السيد هذا، باين باللي عنده affaire صحيحه مع هذه المراة هذه. هذه affaire برية كبيرة، باغي يدير دراهم وحده، خداع. قل لي السي الخضر، قهوة ولا لاتاي؟ انا نقول لك صح قهيوه. ياك لاتاي حنا نشربوه بعد العشاء. هيا صح، مالاتك بنتي ديري لنا قهيوه. ما عليه يما. عايشك. واش نقول لك؟ الله يرحم اليدين اللي طيبوا هذا الماكل، عندي مده ما شبعتش معاك معاك. الله يسلمك يا سي الخضر، يعني بالحق ماشي انايا اللي وجدت، هذه بنتي هي اللي وجدت كل شيء، هي اللي طيبت، هي اللي حطت، هي كلش. يرحم من ربك. يسلمك يسلمك، يعيشك يا سي الخضر. ايه راك تشوف رانا كما قال واحد وحدانيين، والحمد لله ربحنا عليك. الله يسلمك. ربحنا عليك وجبنا حقنا، ودوك راني عايشه غير انا وبنتي. الله يبارك. يبارك فيك يسلمك. الطفلة دات حريتها. الحمد لله الحمد لله. تحرت. والفضل يولي لك نتايا. الحمد لله، الناس الكل راهي احرار في هذا الوقت. الحمد لله. كل واحد راهو حر عند روحه. صح. قل لي السي الخضر، وين راك عايش؟ انا مانيش عايش، نقول لك صح، هنا في المدينة راني طايش. جيت من الدوار، كنت نقري في الدراري، لاباس عليا، جيت هنا للمدينة دخلت في عالم اخر. تودرت، صرا لي قصص وقصص، كون مش ديك الماشينه اللي عايش بها، دوك ما قدرت لا نروح للدوار، لا نقعد هنا في العاصمة وراني ما على باليش وين رايح، دوك نخرج منها مانيش عارف وين نروح. شوف يا سي الخضر، ولو كان نعرض عليك حاجة، ولو كان تجي تسكن معانا. هنا في الدار؟ هنا في الدار، نعم إيه. واش نقول لك، انا نخدم نصور مصروفي ونسلك الكرا تاعي حتى نروح نقعد معكم هنايا نخدم، ماشي بطال الفكرة. شوف سي الخضر، راهي عندي واحد الفكرة لو كان توافقني عليها. وش هي؟ راني حاب درك نكون معاهم في الدار ونشوف واش راه يصرى. لحقنا. هاو الاعلام، شوف الاعلام، هذه هي الاذاعة. دوك انا ندخل كبيرة، خليني نكبر. دوك انا ندخل سمسم يقولوا لي وين راه يسكن ولا وين راه، ونجي. ما نجي معاك انا. ما تجيش، ما نخليكش تدخلي. نقول لهم مرت الخضر هي. مرت الخضر ولا مرت الازرق، اقعدي هنا حتى نجي، ما تتحركيش. خليني وحدي. يروح ياكلك القوال ولا دوك نجي. ها ما تطولش. ما تطولش ما تطولش. ها ولا عيط لي. ها لقيتو. وين نلقاه؟ هو ما كانش هنا خلاص، هو راح منا. حوزوه. كيف هذا حوزوه؟ إيه كان يجي وقعوا حوزوه. صح ما عطوني l'adresse هذه ال numéro 14 في واحد الدار اللي هي نلقاوها. واش راكي تشوفي؟ واش عارفي تقراي انت؟ ازربي مول الكروسه دوك يتقلق علينا، روح. نلقاوه وين؟ نلقاوه، روحي روحي روحي. يزربي. هاي شوية ماء. هاي. هاي. اروح اروح، تفضلي تفضلي يا مخلوق. مساء الخير سي بشير. مساء الخير، خير ما جابك. جيتك على الزهر. إيه؟ الزهر اللي ما عنديش، حبيتك تكتب لي حرز. ندير لك حجاب. ايه مين تلوحيها تجيب، فهمتي؟ كلش يمشي. ربي يخليك. واش تحوسي؟ نحوس يرجع لي مولا بيتي برك. مولا بيتك؟ هاي مولا بيتي. ايوه رسمك الله. ها؟ رسمك الله. خيرة. ها؟ خيرة. خيرة اسم مليح، اسم مبروك. بارك فيك. اسم هايل. خيرة يا خيرة. ومولا بيتك اسمه؟ واسمه الأخضر. كيف الأخضر؟ الأخضر. سبحان الله، عشت الأسامي يا سيدي. سبحان الله. سبحان الله. ايه ومولا بيتك هذا قدا عنده من اللي راه؟ إيه عنده مدة طويلة ومانيش عارفة وقتاش يرجع. شوفي نكتب لك حرز مولا بيتك هذايا. شوفي ما نقول لك 3 اشهر، ما نقول لك 3 سنين، ما نقول لك 3 سنين. انا عندي ما ندير بها، ما نقدرش عليها. انا نحبو يجيني درك. درك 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 كيفاه درك؟ درك انا ما نقدرش درك نكتب لك واللي كانت انا ما نقدرش نقول لك درك ولا من بعد. انا نقول لك tout de suite يجي. tout de suite tout de suite، ما لا عاودتي انت تجيبيه tout de suite، جيبيه tout de suite. هكتب هذوك يجي tout de suite. كتب لك tout de suite؟ tout de suite. ما تظنش. ما ظنيتش. نظن باللي انا نكتب لك حرز ماشي انت. تحب تشوفو درك؟ ان شاء الله. ها وجا. خيرة. خيرة ايه عقلتني. منين جيتي؟ جيت من دوار. منين تحبني نجي؟ لا جيتي. كيف انا لا جيت؟ جيت نحوس عليك. وحدك؟ لا جيت مع سي نادر. ها سي نادر. وين راه سي نادر؟ يا اهلا سي نادر. واش راك ناخذ؟ بخير لاباس. كيفاه جيتوا؟ حوسنا اجرينا رحنا لهذيك الدعاية ولا شو يقولوا لها. وين كنت تجوق انت؟ وشفت l'adresse من ثم وجينا numéro 14. كنت جاي انا راني نسكن في روحي برك وجاك. وعلاه؟ قال لي 3 سنين. اسكتي علي اسكتي اسكتي علي. نهضر معاك نهضر معاك، ما تزقوش ما تزقوش. شوفي خليه يلبس صباطو ونروحوا. صباطو؟ ايه. انت ثاني سمعت. قاعد بصباط هو. لا وش بيه صباطو؟ صباطو هذيك كل سمعوا بهم غير انت البوليسيه الاخر اللي قال صباطو. يا سي نادر واش دخلك في صباطو؟ ولا ولا واش صباطو راح صباطو يلبس صباطو وانت تحوس على بعد صباطو ولا بعد صباطو. هوا وش بيك؟ نقول حاجة والله نضرب. كيف هذا نضرب به؟ نضرب راه نضرب. هو ويكتب. نقول لك حاجة نقول لك حاجة، هذا غير ندوه نروحوا نقولوا عند سي عبد القادر الطالب. هيا نوض. معليش بلا صباط اروح برك اروح. كيف نروح؟ نروح برجلي ورجلك ما نمشيش وحدي. عندها الحق. ايه درك تروحي. واش راه هاد واش كاين؟ واش كاين؟ والو واش كاين؟ هيا روحي روحي انت روحي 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 برك هادو تاوعنا روحي تاع معاهم روحي. ما تفهم. روحي. هذه مرته حلال تاع البلاد. خير ايه. وانت شكون؟ انا شكون؟ هذه الولاد خدام عندها. خدام عندها؟ واش تخدم عند المرأة؟ رانا نديرو. كيفاه من وقتاش وليت تخدم عند النساء؟ لا حياتك كيف تخدم عند النساء؟ لا نادر ضمها قدامي ما تسمعناش اركب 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 اركب. اليوم الدراري يفرحوا واسد. اطلع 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 يا ربي. هاي هاي مساء الخير. انا نعرف. اي تعرفوا هذا مازال باش ترجع في الدوار تاعي. هذا شفتو تاع البيروقراطية هو. اطلع اطلع اطلع. انا ما نركبش معاه. اطلع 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 احنا اطلع. اسمعي ندوه نلقوا direct. اطلع. واش بيك يا روح روح. ما ديرش عليه ما ديرش عليه ما عليه ما دير والو. طاكسي هذا. روح اتكل على الله. مازال تبع فيا، دار فيا ميزيريا هذا تعرف البيروقراطية هبلني، زاد دوك راح يديني معاه هو. ودي تعرفوا هذا راه maigri، هذا راه كان maigri وين كان هنا ما كانش هنا خلاص. هذا راه طاكسي جديد. يا الخضر العاصمة واش دارت فيك؟ هذا طاكسي هذا طاكسي جبناه. هاي هتلر. شنو هي هذا هتلر وشنو هي؟ واش بيه؟ هذا لازم ندوه نقولوا direct. روحوا نقولوا عند ساعة القاتل. إعلان هام. يطلب المركز الوطني لمكافحة الرشوة من كل شخص يملك أفكارا أو تصورات بإمكانها القضاء تقضي على الرشوة أنت، تقضي على الرشوة، تقضي على الرشوة أنت يا تقضي. وين راك اللي تقضي على الرشوة؟ راك هنا تقضي على الرشوة أنت، تقضي على الرشوة. أنا راني كرهت حياتي، درت وجيت تقول لي تقضي تاع الرشوة. ها روح تقضي عليها أنت وحدك، أنا ما نزيدش نروح. خيرا خيرا بصيلة بصيلة خيرا أصحاب البارود. تفيق والجيران ينوضوا يعطوا. أو خيرا مدن. بخير النذير النذير. يا أستاذ خميسي. لازم تحطه قدام البنكة، تخرج منه وتاكل منه، تخرج منه وتاكل منه، حياتك تكون راح تفوت فوت. يعني هي. المهم عطني هذا الراديو والله غلبك راك طولي. رب العالمين ان شاء الله تكون تمشي عليك بليو. انا نضرب معاك يا الحاج. يخرج ستيلو هذا تجيب البيرو يدخل لك في عينك هنا ويخرج لك من وذنك. اللي في ورقة بيضاء وستيلو. ندير له كحل. نكسبوه. معهم وخلاص. كان لا تجي انت ديري لي هكا سيدي. كان لا تجي انت ديري لي هكا سيدي.